الهزل او الكوميديا، فكل قصيدة لازم ادخل بها نوع من الكوميديا. واحد تحضر، اثنين تنظر، ثلاثة سر، شردوا جيش الحر صاروا مثل الكر، شردوا بس يا الله الشرده، والظل منهم صمطة وجده، صاروا مثل فروخ القردة تتناقص تطفر، شردوا جيش الحر. وعرعور السودنوي عرعر قام ينقز هيك يطفر، طق واشر عنده وما يقدر، حفظه قام يخر، شردوا جيش الحر. وشحته وحمد وراحت موزة، علينا كان يبيع البوزه، يمكن نزلت عده جوزه، قام بسرعة يحر، شردوا جيش الحر. ومرقد زينب عودة فلشه، وبالجنه ويا من تتعشى، هم مصدق ابن الهيشه، زينب تتفجر، شردوا جيش الحر. واحد شفته طقوا بوري، طقوا بوري، ظل يحكي اسباني ومو سوري، خلوه يخبط هندو كوري، يقرا الدادا در، شردوا جيش الحر. وكظى واحد شفته بعيني، قلبه وعينه بشكل الصيني، قال لهم وين موديني؟ نوكلك دهن الحر، شردوا جيش الحر. يريد يفلشها ابن الزفره، زينب محروسه من الزهرة، داح الباب الواقف برا، واقف برا، وعباس اللي يسطر. نعم، شردوا جيش الحر صاروا مثل الكر. الله عليك، عافية عليك، صحتك على هذا الشعر. يعني.